فكلكم شايفين الطفل من يصير عمره 4 سنوات او 5، تجي امه السبحة يشرد منها. فهذا كبر شاب وهم حاطينه على راق الشاط، سبح وغرق بالشاط. فهاي الام ظلت تعاتب بابنها على الشريعه، تقول: بيا وقت صار الماي يم اغلى مني؟ ليمتها صار الماي؟ بيا وقت صار الماي يم اغلى مني؟ كنت من اسبحك بيه ما ترضى عني. هاي بنية تحب لها شاب يداوم بالحشد. لا لا، الحشد محبوب، اولا هم حماة الوطن ولا. فهاي تعلقت بيه، هم جيران. فيوم من الايام شافت النسوان تركض ولمت سيارات، هي طلعت وين النسوان، طبت لقت هذا حبيبها الميت. فقالت: اردن يمه هواي يجيب له خيته. تحاكي النسوان: اردن يمه هواي جيب له خيته، نلطم وياه تطيح عد راسه ميته.